السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايبي أعزائي في الله. ونبدأ كلامنا ونقول اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد خلقي ومداد كلماتي وزنة عرش. من مطبخ المتواضع مطبخ سماح طه. تعالوا شوفوا النهاردة عملنا ايه. عملت ايه يا سماح يا قروبة؟ عملت كبدة بدبس الرمان، تحفة تحفة تحفة، عسل عسل عسل. كبدة الفراخ الجميلة دي اللي كلها حديد وكلها فايدة وبتبقى طازة طازة كده، عسل عسل عسل. انا معايا هنا شويه خضره كده حلوين، حزم الجرجير على كابوتشي على بقدونس. حطيت شنطه كده في قلب الحنفيه بتاعتي عشان اي حاجه تطلع مني زياده احطها فيها وتبقى جنب ايدي. نغسل حزمه الجرجير كده غسله كويسه بنت حلال. طبعا الحاجات الورقيه دي لازم تشطف كويس قوي وتتغسل كويس. انا عامه بغسلها كويس قوي وبجيب طبق فيه معلقتين خل مع شويه ميه وانقعها فيه لمده 10 دقايق. في اي بقى فطريات، في اي حاجه بتطلع في الميه اللي فيها الخل دي زي ما احنا شايفين كده. اتفقنا. حزمة البقدونس دي بقى انا محتاجاها للتزيين، يعني مش محتاجة منها العيدان خالص، انا محتاجة الورق بتاعها. برضو هعمل فيها زي ما عملت في الجرجيرة، هغسلها حلو واشوف ايه اللي مش كويس فيها هشيله وانضفها كده واخليها عسل عسل واشطفها حلو قوي واحطها جنب الاخوها بقى الجرجير دوت كده، ولا تخلي كده شوية وتقعد جنبه في المية. ونفس ما هعمل في ديت همسك الكابوتشي الحلوة بتاعتي دي الصغنونة الحلوة دي، هنضف الورق اللي هو ملوش لازمة فيها وهغسلها واشطفها كويس قوي. ايوه زي ما احنا شايفين كده. ايه يا حاجه رايحه فين؟ انت صاحيه ولا ايه؟ دي بتقع. ماشي، المهم مش مشكله، هي مش هتهرب مني لان انا مش هسيبها وانا عنيده وهفضل وراها. غسلتها وشطفتها وحطيناها في قلب الطبق برضو اللي فيه الميه بالخل ده. معانا هنا بقى نص كيلو كبده بتاعت الفراخ طازه كده وفريش وزي العسل، حاجه كده سكر سكر. وهي المصفى الجميله اللي ام لون حلو دي هنحطها في قلب الحوض ونسيب الميه ضعيف زي ما احنا شايفين كده. انا مش مبذره في الميه ولا حاجه عشان ما حدش يزعل مني، لا، بس انا بحب اسيبها كده ايه حبه كده على الحاجه تنضفها. معايا بوله تانية فيها شويه ميه وبعد كده هنعصر عليها ليمونه. ده المحلول اللي هنقع فيه الكبده، لان ما ينفعش نحط عليها خل لان الخل هيهريها. الليمون هيعزز من طعمها وفي نفس الوقت لو في اي حاجه هيشيلها من ريحه الزفاره. انا بشطف الواحده بوحدتها كده واقسمها 2 وعلى كبير زي ما احنا شايفين واحطها في قلب البوله دي. طب بتنضفيها ليه يا سماح؟ دي تغزى وما فيهاش اي حاجه وسوا على طول. لا معلش، انا بحب كده، بيبقى في تكتلات دم كده جوه الكبده، بحب اشيلها تحت الحنفيه وانضفها عشان ما تعملش ريحه زفاره. هخلص كل الكبده بتاعتي الجميله دي ونقول ايه يا محلى ذكر الله واحنا بنعمل الطعام وايدي النبي سابقه ايدينا. واللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد خلقي ومداد كلماتي وزنة عرش. هخلص الكمية الجميلة بتاعتي دي واحدة واحدة زي ما احنا شايفين. طبعا الراجل مديني الكبدة وحاطط فيها القلب بتاع الفرخة. اوعوا يا جماعة تحطوا القلب زي ما بيديهولكوا كده، صدقوني هتندموا لان هتلاقوا زفارة وهتلاقوا طعم مش مستحب لو ما نضفتيش القلب ده. طب هو القلب بيتنضف؟ اه طبعا بيتنضف. هنشوف الطريقة، طريقة بسيطة وسهلة، وانا عارفين ان احنا كلنا شاطرين وكلنا نضاف وكلنا بنعرف الحاجة بتتعمل ازاي. واحدة واحدة كده. هنخلص الكبدة الاول زي ما احنا شايفين. ايوه، بخلي القلب اهو لوحده وبروح شطفها كويس قوي كده تحت الحنفية واحطها في قلب البولة الجميلة دي. هنيجي بقى ايه للاستاذ قلب. الاستاذ قلب ده لما بتيجي تغسليه بيبقى فيه كتلة دهنية كده من فوق الوش مش مستحبة، دي بنشيلها خالص ونفتح القلب ده ونقسمه 2. هنلاقي فيه بعد تجمعات الدم دي نغسلها كويس قوي ونشطفها وننضفها لحد ما يبقى شمعة فلة منورة. اهو بصوا كده، ادي التكتلات الدهنية. هشقه كده من الجنب وافتحه، اتفتح معايا اهو. بص بقى تكتلات الدم دي لما بتنزل وتغسليها بيبقى القلب من جوه شمعة فلة منورة والكبدة بتاعتك تطلع زي العسل. بصوا زي الفل ازاي اهو، بطريقة بسيطة وسهلة وانت واقفة كده على طول، ويبقى تنضف وبيبقى جميل وزي العسل. عشان كده انا ما بحبش الاكلات دي حد يجيبها من بره او انا اجيبها عن نفسي انا، يعني بحب ان انا اعملها دايما بايدي عشان انا الوحيدة اللي ضامنة انا عملت ايه في حاجتي وضامنة نظافة ايدي. بس طبعا الاكل بتاع بره محبب وربنا يوسع على الناس كلها واحنا من ضمن، ويفتح الرزق كله للناس كلها يا رب، ويشفي كل مريض ويشفي مرضانا.
ويوسع على أمة محمد. أنا هخلص الكمية اللي معايا اللي زي العسل دي كده واحدة واحدة. طبعا هو نص كيلو مش كتير، بس فضل وعدل نعمة من عند ربنا على قدي أنا وبنتي وجوزي، عشان الأولاد طبعا راحوا باتوا عند ستهم. قلت خلاص يبقى كفاية عليا نص كيلو على قدنا، وحاجة جميلة كده وبسيطة، وفي نفس الوقت غيرنا بقى طعم الطبيخ والأكل والحاجات دي. النفس بتزهق شوية، بيبقى بتميلي للأكلات السريعة برضو. هنعمل بقى الكبدة ديت بطريقة جميلة وإن شاء الله هتعجبكم. ومتنسوش تدعموني على قناتي وعلى مطبخ المتواضع مطبخ سماح طه. معانا الليمونة العسل دي هنعصرها كده. أيوة بالراحة يا نصحى، كنت هتكسري الطبق. أنا دايما مستعجلة ومتهورة، وفي الآخر بتهور وبتعور. خلصنا الليمونة الجميلة دي وعصرناها على البولة الحلوة دي. هنحطها بالقشر بتاعتها، لأن الفايدة اللي جوه القشر مش قادرة أقولك الزيوت اللي بتطلع منها بتبقى فايدتها حلوة. أوسع لنفسي على الرخامة، ويسلام على الرخامة السمرة الجميلة، عقبال ما ربنا يكملها على خير. وأكمل بقى بقية الحتة اللي فاضلة اللي عند الحوض. هلم الفضلات اللي طلعت دي كلها من قلب المصفى واحطها في قلب الكيس ده، وعينه بقى من قلب الحنفية بتاعتي كده. خلاص انا خلصت، مش عايزاه اربطه بقى واحطه في قلب الباسكت. يبقى انا كده استفدت ان انا معودش راحه جايه من الحوض للباسكت. الكيس قدامي لميت فيه الحاجه اللي انا مش عايزاها وارميه. هتعملي ايه يا سماح؟ بسرعه بسرعه بقى، انتوا عارفين اليومين دول الميه مجنناني والله. بدل ما هتقطع عليا والاقي كوم مواعين زي اللي انتوا شفتوه قبل كده، لا، انا اللي يطلع بقى. خلينا شاطرين كده وناصحين، مش هياخدوا في ايدي دقيقتين. اللي يطلع اول باول اخلصه، وبعد كده نكمل بقيه حاجتنا، احنا ما وراناش حاجه. ايوه اغسل المصفى غسله حلوه مطرح الزفاره بتاع الكبده، ويا دوبك الطبق والسكينه والعصاره بتاعت الليمون. في حاجه تاني بقى؟ مفيش حاجه تاني. يبقى اسمنا خلصنا، وفي نفس الوقت ما يتكومش علينا حاجه كبيره في الحوض. خليكي دايما كده ناصحه وشاطره، ما تخليش حد يضحك عليكي. ايوه طول ما المطبخ بتاعك رايق، كان ست الله يرحمها تقولك عايزه تخلصي الشقه وتحسي ان الشقه كلها خالصه، سلمك ومطبخك وحمامك. التلات حاجات دول عنوان الست وعنوان نظافتها. لو دول فضلوا نضاف يبقى شقتها نضيفة ويبقى بيتها نضيف، وده عنوان كل ست. انا خلصت الحوض بتاعي اهو. تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه. معايا في الحلة الجميلة دي كده شوية زيت ذرة كده حلوين، والطاسة دي معلقة سمنة وعليها برضو معلقتين زيت ذرة. طب هتعملي ايه يا سماح بالحلة والطاسة؟ خليكوا اصبروا وما تستعجلوش. انا معايا كيس مكرونة صغير من بتاع الكشري الجميل ده. تعالوا نفتحه ونحمره، يبقى يشجع جنب الكبده. بدل ما ناكل كبده بس، يبقى معاها طبق مكرونه محمر كده يفتح النفس. حطينا كيس المكرونه الجميل ده، وهنقلبه على النار ونسيبه يتحمر مع نفسه كده بالراحه، واحده واحده، وعينك عليه عشان ما يتلسعش منك. ايوه بسم الله الرحمن الرحيم. ايدي النبي سابقه ايدينا، يا محلى ذكر الله. هسيبه يتحمر، وهجيب الكبده اللي انا نقعاها في المحلول بتاعها ميه وليمون. هصفيها بالمصفى من الميه بتاعتها، تكون السمنه بتاعتي دي سخنت على النار زي ما احنا شايفين كده حبايب قلبي. ايوه بالظبط كده. وهرجع اردها تاني في البوله بالمصفى عشان لو في ميه تاني تنزل ما تغرقليش الارض بتاع المطبخ. ايوه كده. نشيل بقى قشر الليمون، احنا مش محتاجينه في حاجه، ونرميه. خلاص هو كده مهمته انتهت. طب هتعملي ايه يا سماح؟ اول ما السمنه دي كده احس ان هي فكت معايا، هنزل عليها بالكبده اللي انا غسلاها ومخليها شمعه فله منوره كده على طول يا سماح. ولا هتسلقي ولا هتعملي؟ لا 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 لا، جربوا الطريقه دي وصدقوني هتدعولي. طريقه جميله جدا، كبده بدبس الرمان، تحفه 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 تحفه، وعجبت كل اللي كل منها ودقها. بألف هنا والشفا على قلبنا وعلى قلبكم حبايب قلبي. يا رب كل اللي انا بعمله يعجبكم. هنزل بقى بالكبده العسل دي على السمنه بتاعتي اهي. هشوحها على النار بحيث ان انا اقلبها من على الناحيتين، وهبهرها بالبهارات بتاعتها. طب هتعملي ايه تاني يا سما؟ هتحطي بهارات ايه؟ هي بهاراتها كتير شويه، بس صدقوني في الطعم حكايه. هتنسوا اي طريقه كبده بتعملوها بتاعت فراخ وهتعملوها بالطريقه دي. تعالوا بقى نشوف التوابل بتاعتنا والبهارات بتاعتنا اللي احنا هنستخدمها. انا معايا رشه فلفل اسمر، طبعا عشان الكميه صغيره. انت كميه البهارات بتحدديها على حسب انت بتحبي طعم كميه بهارات اني اكتر. ممكن
طعم مميز انت بتحبيه فبتكتري فيه، والكمية كمان اللي انت مستخدماها، مع رشة سماق. السماق ده ما اقولكوش بيعمل ايه في الكبدة، طعمه عسل عسل عسل. هنحط رشة السماق ديت وننزل عليها بقى برشة كزبرة محترمة. طبعا كبدة يعني كزبرة، كبدة يعني ايه كزبرة. الكزبرة الناشفة دي حبايب قلبي تديها نفس وريحة وطعم جميل جدا. وهنزل عليها بقى، تعالوا تعالوا تعالوا، ايوه، رشة توم باودر، وبعد كده رشة بصل باودر. احفظوا واحدة واحدة، انا مش بجري اهو، انا معاكم بقول لكم بالراحة. ادي كده معلقة بصل باودر حلوة كده بنت حلال، وبعد كده شوية زعتر حلوين، وشوية بهارات سبعة. انا حطيت كل التوابل بتاعتي، لا لسه في حاجة كمان. ايه هي؟ هحط معاهم 4 فصوص حبهان، هيدي تست وريحة عالية جدا للكبدة بتاعتي. زي ما احنا شايفين كده عسل عسل عسل. وتاني هم انا حاطاه صحيح عشان لو حد مش حابب طعمه ممكن تقدري تشيليه قبل ما تحطي الاكل بتاعك بعد ما يستوي. هقلب الكبده بتاعتي على الناحيتين كده عشان تاخد صدمه من الناحيه دي ومن الناحيه ديت، واسيبها تاخد الصدمه بتاعتها العسل دي. ربنا يكفينا شر الصدمات يا رب ويسترها معانا. معايا قطيتين صغيرين كده وقرنين فلفل حلوين، نزوم الايه الطعم والتست العالي. هنقطعهم كده تقطيعه صغيره اكنك بتقطعي طماطم للسلطه. طب هتعملي ايه يا سماح؟ يا جماعه خليكم معايا ما تستعجلوش، بالصبر هتشوفوا كل حاجه وهتعرفوا الطريقه واحده واحده، وطريقه سهله جدا وهتعجبكم وان شاء الله. دعوات كتير من قلبكم لاختكم، ولايكات كتير على قناتي، واشتراكات كتير. بعونك انت يا رب بفضل ربنا. ربنا يحفظكم ويحفظنا وينصر المسلمين في كل وقت وكل مكان، وينصر الاسلام ويهيئ الخير للناس كلها يا رب، ويبعت السلام والرخاء والأمان للدنيا كلها ولبلدنا العظيمة مصر، ويحرسها ويحرسنا، ويكفينا شر الأذى والمؤذيين، ويكفينا شر ولاد الحرام، يبعدهم عننا يا رب. أنا هخلص الكبدة بتاعتي الجميلة دي، هقطع الطماطم زي ما احنا شايفين كده بسرعة بسرعة بسرعة. قال يعني بقى شيف بقى بقطع بسرعة. يلا الفلفل ده بقى مش محتاجة ان انا اقطعه صغير، انا هقطعه كده على 2 أو 3 بالظبط، مجرد ان يديني تست وريحة وحرقان في قلب الكبدة عشان يبقى طعمها حلو وايه وجميل. هعمل ايه؟ هنزل بقى على الكبدة بتاعتي كده لما لقيتها اتقلبت على الناحيتين وخدت الصدمة بتاعتها العسل. هجيب معايا بقى نص فنجان دبس رمان زي ما احنا شايفين كده، عسل عسل عسل، وربع فنجان خل، ايوه خل ابيض، وهنا معلقتين من العسل الاسمر. عسل اسمر يا سماح؟ ايوه عسل اسمر. جربوا الطريقه دي وصدقوني هتدعولي وهتعجبكم جدا، وهتاخد تيست عالي جدا الكبده، وهتحبي تغمسي الصوص بتاعها. صدقيني انت ممكن تسيبي الكبده ذات نفسها وتغمسي الصوص بالطعم والحلاوه اللي طالع منه. هنقلب الكبده بتاعتنا دي كده عسل عسل عسل، ونسيبها تتشبع شويه كده مع الصوص ده، وننزل عليها بقى بالطماطم والفلفل اللي احنا قطعناه. ايوه بصوا الجمال بقى والحلاوه بالتكتك على النار. هاخد بقى القوطه ديت، هي كل الطريقه دي كلها ما بتاخدش 10 دقايق، لان كبده الفراخ حبايب قلب احنا عارفين ان هي بتستوي بسرعه. هنزل عليها بالطماطم والقرن الفلفل الجميل ده، هيدي شكل ولون وفي نفس الوقت هيدي طعم حلو. زي ما قلت لك لو حبيتي تغمسي الصوص بتاعها اللي نازل منها ده هيبقى عسل عسل عسل. انا طبعا بعمل مكرونه محمره على الناحيه التانية، هقلبها برضو واظبطها كده، وبرضو هقطع لها قطايه كده زي ما احنا مقطعين للكبده مع قرن فلفل عشان يديها طعم ولون وحلاوه. المكرونه بتاعتي اتحمرت، هنزل عليها بالطماطم والفلفل اللي انا مقطعاها. نص كيلو مكرونه عليه قطيتين وقرن فلفل وكيس صلصه صغير. عندك انت بقى صلصه هتحطي معلقه صلصه او معلقتين من البطرمان، ما عندكيش وجايبه كيس زي اللي انا جايباه ده كده فضل وعدل من عند ربنا، هتنزليه وهيبقى جميل وزي العسل. ورشه ملح حلوه بقى كده حبايب قلبي، معلقه صغيره عشان الكميه بتاعتي دي نص كيلو بس مش اكتر.
دي مكرونة الافراح المشهورة بيها مصر حبيبتي، وكل حبايبنا في الافراح بيحبوا يعملوا المكرونة المحمرة وكفتة بالقوطة والكلام ده كله. هنخلص كل المكرونة الجميلة ديت ونشوحها مع بعض بمعلقة الملح وشوية فلفل اسمر. هنقلبها كويس قوي. ايوه، بحيث ان الصلصة مع الطماطم مع الفلفل يتشبعوا مع بعض مع المكرونة المتحمرة. وهنزل عليها بقى بكوبايتين مية كده حلوين، وهسيبها مع نفسها لحد ما تستوي. ايوه بالظبط كده، انا نزلت اهم كوبايتين المية. هقلبها، طبعا ما تكتريش المية فيها عشان ما تبقاش معجنة وما تبقاش طعمها مستحب. هي المية بتاعتها بتبقى فوق الوش كده بالظبط زي معيار الرز. هسيبها تستوي على النار، واجيب عودين البقدونس اللي احنا غسلناهم في الاول ونقعناهم، هقطعهم في الطبق الجميل العسل دوت، عشان ايه نبقى نزين بيها الكبدة بعد ما نخلص. في نفس الوقت هجيب البولة اللي انا كنت نقع فيها الخضار بتاعي بعد ما غسلتها وشطفتها كويس قوي، نقطع فيها السلطة بتاعتنا ونحضر السلطة بتاعتنا الجميلة. سلطة بسيطة وسهلة، مكوناتها سهلة جدا، اللي موجود عندك والمتوفر. ادي البولة بتاعتي اهي. هجيب بقى الجرجير بتاعي اللي انا غسلاه. انا بحب احطه في السلطة لان حبايب قلبي ما بيحبوش ياكلوه كده، وانا ببقى عايزاهم ياكلوا من الجرجير لان كله حديد وفايدة. وطبعا احنا عارفين فايدة الجرجير كويس جدا لأولادنا الصغيرين عشان الأنيميا، لأن هو فيه نسبة حديد عالية. فأنا بضحك عليهم صراحة وبحطه لهم في قلب السلطة. هقطعه كده تقطيعة كده على كبير، وخلي بالك السلطة بالذات ما تحاوليش تقطعيها على صغير عشان انت كده بتفقدي الحديد بتاعها. وادي كده معايا الجرجير انا بقطعه يا حبايب قلبي، وزي ما قلنا ما نحاولش نقطع الحاجة ايه على صغير في السلطة عشان ما نفقدش الفايدة بتاعتها ولا الحديد بتاعها. اجيب بقى الكابوتشايه العسل دي، لقيتها كتير عليا فقلت اخد نصها بس على قدي انا وجوزي والبنت معايا. هخلصها كده واقطعها كده عسل عسل عسل. طبعا تقطيع السلطه ده بيختلف وبيبقى اذواق من كل واحد والتاني. قطعي زي ما انت عايزه وبالطريقه اللي انت حباها واعملي السلطه برضو بالطريقه اللي انت حباها وبالمكونات اللي موجوده عندك. انا المكونات المتوفره عندي الكابوتشي والجرجير وبصل لويه وقرن فلفل وليمونه. وهنعيش بقى هنعمل الطماطم دي كده على طول ونقطعها عسل عسل عسل، وهيبقى احلى طبق سلطه. حاجه بسيطه وسهله تفتح النفس جنب الاكل، وتبقى برضو في نفس الوقت تغيير مع الاكل، ما تبقيش حاطه ايدك في حاجه معينه واحده. وتفتح الشاي احسن من المخللات والحوادق، عشان احنا خلاص الحوادق اثرت علينا. كده الحمد لله انا خلاص قربت اخلص طبق السلطه الجميل دوت، وبألف هنا والشفا على قلبكم وعلى قلبنا. ويا رب كل اللي انا بعمله ده يعجبكم، ويا ريت دعوة حلوة من قلبكم لاختكم ولولادها ان ربنا يصلح حالهم وينجحهم ويوفقهم هم واللي زيهم يا رب، عشان الدعوة تجوز. انا كده المكرونة بتاعتي اهي عسل عسل، والكبدة اهي تكتكت وبقت زي الفل. هتعملي ايه يا سماح؟ تعالوا نسمي الله ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. ايد النبي سابقة ايدينا يا محلى ذكر الله واحنا بنعمل الطعام. تعالوا نفضي الاكل الجميل ده بسرعة بسرعة ونتغدى لحسن احنا خلاص جوعنا وجوعت العيال معايا. هنزل المكرونة الجميلة دي في قلب السرفيس بتاعي العسل ده، وهوريكم من اول مكرونة لاخر مكرونة الحمد لله زي العسل، مفيش ولا واحدة لازقة في الحلة. ايوه واحدة واحدة كده وفضي. هنجيب برضو السلطة ونفضيها في سرفيس على طول كده عشان ما تبقاش يعني نغرف في كذا طبق. حاجات سهلة كده ونخلص على نفسنا بسرعة. انا فضيتها في السرفيس ده كده حبايب قلبي، وخلصت السلطة زي ما احنا اتفقنا. هنجيب الكبدة برضو ونفضيها. صدقونا انا فرحانة بشكل الرخامة قوي. بصوا والله حاجات بسيطة، يعني انت ممكن بحاجات بسيطة تغيري حاجات من حياتك. زي ايه؟ ممكن نغير من طريقتنا في الكلام، ممكن نغير من اسلوبنا في حاجة ناس بتنتقدها، حاجة مش عاجبانا ممكن نغير فيها. سهل جدا انك تغيري، بس المهم تغيري التغيير يكون للأحسن مش للأوحش. دعوة حلوة ليكوا ولكل الناس، ربنا يسعدكم ويسعدنا.
ويحقق لنا كل اللي في أملنا، ويبعد عننا المخاطر والأذى، ويكفينا شر المستخبي. أنا فضيت الكبدة اللي زي العسل دي في قربة الفيس، حطيت عليها بقى شوية بقدونس بقى كده وحركات. صدقوني كان طعمها تحفة وجميل جدا جدا جدا. هتعجبكم لو جربتوها، ومستنياكوا تقولولي ايه رأيكم فيها. ولو عجبتكم حد جربها اكتبلي في الكومنت، ولو عوزت اي حاجة انا تحت امركم. ويا رب كل اللي انا بعمله يعجبكم، وبألف هنا والشفا على قلبكم وعلى قلبنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.